حنا هنايا في الوحده ديال المراقبه ديال الاشخاص المصابين بفيروس كورونا بمستشفى الشيخ خليفه، بغينا تهضري على التدخل ديالكم كمنسقه ديال العلاجات. اييه دونك الدور ديالنا في الاول كان تيتجلى اولا في لا موبيليزاسيون دي ريسورس، سا فو دير توفير اليد العامله المناسبه واللي غادي تخدم معنا في هذا لو سيركوي كوفيد، كيلكو سوا لي انفيرميي لي زيد سوانيونت لي برانكاردي اللي خدعوا ولا داروا دي فورماسيون sur le plan d'hygiène concernant l'habillage, déshabillage, tous les précautions ولا الحوايج اللي pour prévenir la contamination aux patients. دونك هذه من ناحيه لا فورماسيون. من الناحيه الثانيه كانت هي توفير الماتيريال باش يخدموا هاد الناس في ظروف اللي تخليهم ما يلوتيو كونت لا كونتاميناسيون ديال لي باسيون ويحميو ريوسهم حتى هما. يعني بالنسبه لهاد الوسائل كيفاش كتمثل تحديدا؟ توفير لي سور بلوز لي بافيت لي ماسك اي حاجه كتحميهم هما وكتحمي العدوى من المريض الاخر، باش لي سور بلوز لي ماسك لي كالو لي شارلوت اي لي الطاقم اللي كيلبسوا فاش كيدخلوا الخاص اللي كيلبسوه باش كيدخلوا عند لي باسيون اتان كوفيد. نعم يعني بالنسبه لهذه الاليات واش كتكون كافيه انها تحمي الشخص اللي كيتعامل مع المرضى؟ ايه بيان سور عندنا في au niveau de l'hôpital عندنا واحد لو كوميتي دو لوت كونت لي انفيكسيون نوزوكوميال اللي كتسهر على الحمايه ديال لي انفيرميي ولا لو بيرسونيل سوانيون اون جينيرال اي لي باسيون dans ce sens là. Ça veut dire chaque pathologie كتوفر ليها الوسائل اللي كتقدر تقي هذا المريض وتقي في نفس الدور لي انفيرميي اي لي زيد سوانيونت اي لو كور سوانيون اون جينيرال. ويعني بالنسبه يعني قبل ما تتفاقم الحاله ديال المصابين وعدد الوفيات يرتفع في هذا الجانب، يعني لابد انكم درتوا تكوينات ودرتوا جهود مضاعفه، كيف تمثل هذه الخطوه؟ التكوينات هي اللي كانت في الاول من بدا هذا الوباء في المغرب. دونك حنا كمستشفى جامعي وفيه واحد طاقه الاستيعاب اللي هي كبيره، كنا اون انتيسيبي، يعني قلنا اليوم ولا غدا يقدر المغرب يحتاجنا. صافو دير حنا خاصنا نوجدوا راسنا، نوجدوا لي ريسورس زومان اللي عندنا باش في اي لحظه والماتيريال بيان سور باش في اي لحظه احتاجنا المغرب يلقانا. دونك سيتي سا. دونك لا فارماسي ليكيب اوبيراسيونيل ديجين اللي قلت لك لي ميدسان لا ديريكسيون دي سوان بكاع الاطر اللي فيها. دونك كنا كنجتمعوا زعما ريغوليرمون فريكامون باش كندويو في هذا لو سوجي هذا. اون ا يو زعما لا شانس باش بداو عندنا لي باسيون لقى عندنا كاع لو ماتيريال نيسيسير اي ليكيبمون نيسيسير ميم لو بيرسونيل نيسيسير. بيان سور كانوا تضحيات من شخصيه بيان سور، ولكن لو بيرسونيل قدر يتحمل vu la motivation اللي عنده la formation psychique psychologique et opérationnelle اللي خدا. دونك دابا ولا كيحس بون كونسيونس فيزافي هاد لو جونغ دو مالادي. دونك كيل سوفي دو ميت لي بريكوسيون هذا. دونك هادي نقصات شويه من الحده ديال التضحيه اللي كانوا كيحسوا بها. ثاني حاجه لوبيتال عطا دي زوتيل ا بروكسيميتي ديال لوبيتال بور لو كونفيرمي بور لو كونفينمون دو بيرسونيل سوانيون اللي كيخدموا هنا ليل ونهار مع هاد لو جونغ دو باسيون. والحمد لله حنا لو بيرسونيل اكطويلمون il est motivé باغي يخدم. لا بلوبار ميم دوطخ سيرفيس اللي هنا في لوبيتال كيبغي باغي ils se sont engagés معنا هنا là où il y a les patients Covid. Donc ils sont engagés صراحه وما كنحسوش بهاد التضحيه اللي كنقولوا عليها. دونك ils sont motivés باغيين يخدموا ils sont engagés. دونك هاد الكلمه للمغاربه جميع، حنا كيف كتعرفوا في اخر الاحصائيات حنا رفتنا 1000 حاله. واحد الكلمه كيقولوها بزاف هي جلسوا في داركم جلسوا في داركم. بغيناكم هاد المره تحسوا بها، ملي شفتوا داك الرقم اللي ولا عالي حسوا بها هاد المره، ما تحتاجوش شي واحد يقولها لكم. ميرسي. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ايام 24 عيونكم التي لا تنام.